عندنا هنايا واحد 400 لاجوره كيف ما كتشوفوا معانا، غادي نبنيو بها واحد بيت النعاس في هاد البلاصة هادي. غادي تكون هنايا بيت، ديك السرجم راه هو اللي كتشوفوا معنا غادي يتشد، وغادي نبني هنايا باب يعني كيف ما كتشوفوا معنا، وغادي يكون هنايا الحيط. اول حاجة بعدا كنجيبوا الميزان ديالنا د الليزر باش نشبروا به ال niveau، حيت اصلا هو بيت مروبش شي شويش، يعني ماشي معوض، يعني واحد الجهة خارجه من الجهة اللي هن وواحد الجهة داخله، يعني هو مروبش شي شويش. دابا كيف ما كتشوفوا معنا بيت غادي نبنيوها في ديك الخط ديال الليزر اللي شفتوا معنا. اول حاجة بعدا كنبيكرو الحيط باش اللاجور كيلصق في السيمه، واصلا جبرت هنايا ساريه ماشي اللاجور، يعني هي اصلا باينة ساريه، انا عرفتها ساريه في الاول، عرفتها ساريه. كنحيد هذيك التلبيسه ديالها كاملة اللي كتشوفوا معنا. هنايا كاين اللاجور كما كتشوفوا معنا، هذه هي ديك الباب ديك الدوتشه اللي كنت عدلت. المهم دابا انا غادي نعدل الدرب étape étape. دابا غادي نبني هنايا بيت، ومن بعد غادي ندوزو الكوزينة حتى هي غادي نعدلها، حتى الكوزينة غادي نعدلها ان شاء الله بحول الله. المهم غادي نعدلها كاملة، غادي نعمل لكم عليها فيديو، كل حاجة غادي نعدل لكم عليها فيديو، غادي تشوفوها كاملة، وفي الاخر غادي نجمع لكم فيديوز كاملين، وغادي نعمل لكم فيديو واحد باش تشوفوا كيفاش كانت الدار كاملة وكيفاش رجعت. دابا كيف ما شفتوا معنا ملي بيكارينا ديك الحيوط حيدنا لهم التلبيسه، اطلقت الليزر ديالي عاونت في الحيط كيف ما شفتوا معنا بهذه الطريقة هذه باش نطلق الجراي من الفوقي هنا، يعني كلشي ميزان، يعني دابا عند الحيوط ميزان، كلشي ميزان، يعني مضروبين بميزان الليزر. هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا كنربط السلك باش نعمل فيه الكورده، باش كنربط ديك باش ملي كنعمل الكورده باش كنبني نيشان. ملي عملت الكورده وعبرت يعني باش نحيد الزليجات اللي في الارض، باش نبني على الزليج، ما نبنيش على باش ما نبنيش على الزليج، باش كنحيد الزليج ديالي هيدا كيف ما كتشوفوا معنا باش كيطلع بني صحيح. ومن ديك الجهة الساليت كيما شفتوا معنا غادي نعملوا قطيبات، غادي نتقب بماكينه التقيب وغادي نعمل قطيبات باش الحيط كيصحح، حيت الحيط ما عندوش شابر من الجهة اللي هن، يعني من الفوق بواحد متر وما كاملاش، هو اللي عنده الصح، اما من الجهة الساريه ما يكونش عنده الصح. على داكشي غنزيدو القطيبات باش يكونوا صحاحين، هما دوك القطيبات اللي كنقطعهم بالديسكو كيما كتشوفوا معنا باش يكونوا صحاحين. المهم قطيبات تقريبا فيهم شي 30 30 30 30 4 قطيبات غادي يصححوا باش كيطلع الحيط صحيح. هانتوما كيما كتشوفوا معنا بهذه الطريقة هذه. وغبرت عليكم الخوت، ويا غبرت عليكم، ما كيكونش الوقت والو باش تمونطي فيديو وتعدل وتصور وكذا، هادشي اللي كاين. المهم هانتوما كيما شفتوا معنا ملي حيدنا ديك الزليج اللي في الارض ورشيت الدنيا بالماء كيما شفتوا معنا. دابا كنجيب اللاجور ديالي كنبنيه بهذه الطريقة هذه كيما شفتوا معنا، يعني بني يعني كخصو يجي ميزان، حيت اللاجوره واقفة، اللاجوره واقفة ماشي هي اللاجوره ناعسه، اللاجوره ناعسه يعني تقدر تبني الحيط، ولكن اللاجوره واقفة صعيبة في البني ديالها، صعيبة بزاف. يعني اذا عملتيها ومشيتي على لاجوره وحده عوجه راه يطلع لك الحيط كامل عوج كما كتشوفوا معنا. كنمشيو بهذه الطريقة هذه، والكورده بلا كورده راه ما يمكنش تبني، والكورده والجري خصهم يكونوا ميزان واقفين من فوقي، يعني من فوقي ديالك خصهم يكونوا واقفين ميزان باش كتمشي، يعني بني معوض، بني كامل كخصو يكون ميزان كما كتشوفوا معنا. هادشي اللي كاين. دابا كنمشيو بهذه الطريقة هذه كاملة، يعني كنبنيو المسائل ديالنا هيدا كيف شفتوا معنا. تنسالي مرة غادي نلبسو مع نبيطوشي، يعني دابا finition مع نبيط ما نعمل والو، يعني غادي نلبسوهم فينيه نتوما كيما شفتوا معنا. ديك الساعة تنسالي مرة عاد نعمل لكم الدار يعني كاملة. دابا اللي فينيت هو الدوتشا الطواليت، يعني الطواليت هو اللي عدلته بهاد الفيديو. نتوما كيما شفتوا معنا الفيديو الاخراني اللي كنت سيبت لكم، هذيك هي الدوتشا. يعني دابا ملي غنسالي الدوتشا غنكوز نبيت، ملي غادي نكوز نبيت غنتسنى الكباصه حتى يكوزو، غادي يكوزو هنا ال simple، السقوف غادي يعملوا له ال simple. هانتوما كيما شفتوا معنا. من بعد غادي ندوزو الكوزينة، يعني تنضرب الزليج انا الكوزينة عاد باش يدوزو الكباصه حتى هما باش كيفيني الكبس هو اللي كيفيني الزليج، وهادشي اللي كاين. المهم باش ما نحرقش المراحل، هانتوما تشوفوا كلشي بعينكم، يعني ما غنحرقش المراحل، نبقى نقول لكم هادي وهادي وهادي، اي حاجة خليها حتى تجي مفاجاة، وباش الحاجة كتكتب ان شاء الله. اذا الحاجة اذا قلتيها ما كتكتبش، يعني الانسان دائما الحاجة يقضيها بالسكات باش الله كيجعل فيها البركة وكيسر فيها. هادشي اللي كاين. دابا كيما شفتوا معنا هاد الطريقة اللي قلت لكم، يعني عملت وحده نتاحيت وما صورت لكم شي. دابا هذه الثانية، يعني كنتقب ماكينة التقب في وسط الساريه كيما شفتوا معنا، وكنعمل الحديد باش كيشبرها مزيان، باش كتشبر هانتوما كيما شفتوا معنا باش كيجي داكشي صحيح. حيتاش علاش الحيط يعني الحيط مكاليه في الساريه، يعني ضروري خاصو يكون عنده كرات باش كيدخل في الحيط، باش كيشبر، باش ما كيتحركش ولا شي حاجة، باش كيكون داكشي صحيح. والمهم انا ملي لبستو جا صحيح، جا يعني ناضي. ضروري تكون السيمه زايدة. انا كنهضر مع الناس اللي يعني اللي يعني اللي مبتدئين ما عارفين شي، باغي يبني راسو ولا شي حاجة ولا هادي، دائما السيمه تكون زايدة في البني، والتلبيس ما تعملش السيمه زايدة باش ما يطرطقلكش التلبيس، باش ما يوقعش فيه الطرطيق والشقايق. دائما تكون السيمه ناقصه في التلبيس، وفي البني تكون السيمه زايدة شي شويش باش كتشبر. هادشي اللي كاين. الانسان اللي عيبني راسو، اما الانسان اللي كيشبر شغل وكيشبر، راكم عارفين الحاجة ديال العطاش وكذا راه ضروري كتكون فيها شي شويش ديال، باش نكونوا واضحين نيشان. قليل اللي كيصفي شغل، قليل، غير باش نكونوا واضحين، باش بلا ما يقول لي شي واحد لا تينا حنا كنهضروا نيشان في المنطق. هادشي اللي كاين. دابا كيف ما شفتوا معنا كنعدلوا الباب ديالنا حتى هي خصها تكون ميزان ديك اللوحة. ملي وصلت للباب، يعني الباب دبيت غادي تكون حدا باب الدوتشا. نتوما شفتوا مع عندك باب الدوتشا اللي مشدودة، هي هذيك الدوتشا اللي كنت عدلت مرة اخرى، هي هذيك دابا مشدودة. باش علاش حنا شديناها؟ باش ما نتكرفسوش عليها، نبقاو ندخلو ليلة ولا شي حاجة ولا قباصه ولا انا مني وجبد. المهم شد باش كتبقى الحاجة نقية. علاش حنا كتكون في رجلنا السيمه، كتكون كذا، والانسان عنده ما يحتاج الطواليت، تدخل الطواليت ولا شي حاجة ولا هادي، من الاحسن شد حسن. هادشي اللي كاين. الا بغات الطواليت كاينه الطواليت الفوقي، يعني في السطح كطلعوا تما ماشي مشكل. وهادشي اللي كاين. دابا كما شفتوا معنا بنينا لا عملت لها اللي ماشي اللوحة هذيك الحديدة باش نكالي بها، وعملت له واحد الطاقة نتوما كما شفتوا معنا الفوق هنايا باش التهويه، حيت داك السرجم الجهة اللي غادي يتشد حتى هو غادي يتشد، غادي نشدو وغادي يجوز بالليت هنايا، يعني غادي يكون فيه الليت وغادي يكون فيه ال simple بالقبص. هذا البيت هذا اللي كنبني هانتوما غادي تشوفوا كلشي باش بلا ما نحرق المراحل حتى الاخر. انا غادي نوري لكم الحاجة كاملة كيفاش كانت وكيفاش رجعت، وغنعدل لكم فيديو يعني على الدار كاملة، هي اللقطات كيفاش كانت وكيفاش رجعت، وعاد تشوفوها تبدلت. حتى باش نجي نعمل لكم فيديو على الدار كاملة غادي يجي فيديو طويل، وداكشي اصلا معي يعني طويل بزاف، ما تعلاقه فيديو طويل تعلاقه. دابا شحال الناس كيقولوا لي هنايا يعني كتعمل فيديو طويل، شحال الناس كيعجبهم فيديو عاود طويل، كل واحد وكيفاش. وانا من الاحسن انا من ديك النوع اللي كيعجبني فيديو طويل، انا بيدي كيعجبني فيديو طويل وكيعجبني نتفرج في راسي. ماشي نوبه انا بيدي كنكون كنقلب في فيسبوك كيطلع لي راسي كيطلع ال vidéos ديالي كيطلعوا لي، كنكون غير كنشوف فيسبوك كيطلعوا لي ال vidéos ديالي وكنبقى نتفرج في راسي. وبصراحة ماشي زعما حيت قليل اللي كيعجبو يشوف في راسو في شي حاجة، مثلا كيعمل شي فيديو ولا شي حاجة ولا هذا. انا كيعجبني نتفرج في راسي وكيعجبني نشوف في راسي وكيعجبني نشوف في الخدمة، يعني ماشي يعني كيعجبني نتفرج في راسي، كيعجبني نشوف ديك الخدمة هذيك. يعني واخا كنكون كنخدمه ولكن فيه كنطيبها كنبقى نتفرج في الفيديو كنبقى نطيبها. دابا كيما شفتوا معنا علاش نزلت هاد اللوحة هنايا، اذا مشيت على ديك الحيط راه هو قديم فين هو الساريه، هنايا virage غيعطيني virage في الوسط الحيط. دابا كيما شفتوا معنا غادي نحيد حتى ديك التلبيسه ديك الساريه باش يجيني en face مع اخر. هانتوما غادي تشوفوا انا غادي نصور لكم. دابا اذا مثلا مشيت على ديك ماشي هذه اللي فين هو يدي، الساريه اللي نجي هاد اللي عملت فيها هذيك البيكيات ديال الحديد هذه، انا ما بغيتش نقشر هاد التلبيسه هذه، قلت بلاتي حتى من الحيط ونشوف شنو كاين، باش اذا يعني اذا عطاتني نيشان ماشي مشكل، اذا عطاتني virage غنحيدها. يعني ملي جيت ضربت اللوحة الرجله جبرت عطيني virage، يعني عطيني واحد الكره في الوسط، يعني قلت خصني نزولها باش يجي الحيط مطلق نيشان. هانتوما كيما شفتوا معانا، يعني باش حيت علاش غادي يكون هنايا ال simple وغادي يكونوا هنا les spots وعاد فين انا اللي غنصبغ انا اللي كلشي. هانتوما غادي تشوفوا كلشي، يعني السقوف ال simple والديوان بزاف. يعني اذا ما كانش الحيط مفيني راه كيبان داكشي هذاك، كيبانوا ديك الدريجات، كيبان العوج، كيبان في الحياط، كيبان بزاف الحاجات. يعني الانسان اذا من الاحسن دا يعمل ال simple ولا شي حاجة خصو يعني داكشي يجي مضبوط. انا كنضرب الحساب للحاجة قبل ما نعدلها، دائما كنضرب الحساب للحاجة قبل ما نعدلها، باش كان يعني 100 تخميمه وتخميمه ولا ضربه بمقاس. يعني دائما الحاجة انا كنضرب الحساب ديالها وكنعملها الحساب ديالها من الاول ديالها، ملي كنكون كنعدلها كنعملها الحساب ديالها باش كنعرف راسي شنو كنعمل، ماشي حتى الاخر لا هادي لا لا هادي لا. والانسان دائما من الاحسن يعمل الشغل ديالو متقون في الاول، واخا ما يكون شي عيبان ولا شي حاجة، الانسان يعمل الشغل ديالو متقون باش كتمشي مرتاح. وتتسنى ملي كتعمل الشغل متقون كتكون مرتاح. هذا كنهضر مع الانسان اللي كيعجبو يتقن الشغل ديالو، وداك الشيء الانسان علاش ما تربى، يعني داك الشيء بحال تربي، يعني تانستي غادي تعمل الشغل مزيان راه غادي تعملو، تانستي غادي غير دربز هيدا غادي غير دربز وتزيد مع الطريق. طبعا انا بزاف د الناس اللي ما كيعرفونيش يقولوا لي درباز، كدربز تيناي كدربز تيناي، واجي وقف حدايا وديك الساعة نعرفك، ديك الساعة تعرف واش انا درباز ولا ماشي درباز. فهمتيني؟ حنا ماشي كنتلاحوا على حاجة ما كنعرفوا ولا شي ولا غير وراه ماشي بنادم. مكلخ غيجي وغيدخلك للدار ديالو ويشري لك السلعة ويشري لك matériel ساوي فلوس، ويشري لك السلعة ساويه فلوس، 1.5 مليون السلعة ولا 2 مليون ولا 3 مليون ولا حتى 5 المليون حتى 7 المليون السلعه، تجي تلعب له فيها وتزيد مع الطريق. الانسان ده ما شافك شي وما عرفك شي وما طبعش عليك، راه ما يدخلك شي للدار ديالو، ما يعطيك شي. هذا قليل الا اللي كيكون مسكين ما عارف شي ولا شي حاجه. جابك الله هادشي هذا غير اجي ودخلوا. اللي كيقول لي نتينا درباز، اخاي ديالي، حنا الحاجة لما كنا شي كنعرفوا ولا راه ما يمكنش انا نعمل يدي فيها. لما كانت شي عندي فيها خبره وما كنتش عارف فيها شي حاجه، راه ما نعملش يدي فيها. واصلا المعلم اللي معلم غتعرفوا من الشبره هاد الحاجه، يعني الشبره د الحاجه. الشبره دابا مثلا بني كتعرفوا من الشبره ديال الملاسه، السبا كتعرفوا من الشبره ديال الكوتشيات، كوتشيه كيلعب بها، يعني عتعرفوا من الشبره هاد الحاجه. ومعروف بنادم معلم، معروف ماشي بنادم ماشي معلم، حيت كيقولوا لي كتعمل بكل شيء. يعني ودابا بنادم كتصور له، وبنادم كتصور له نتينا كتعمل كل شيء، كتعمل الصباغه وكتعمل التلبيس وهيداك ما تيقش بك، ومالك عاودتيها له ولا قلتيها له. يعني انت كتصور، هو كيشوف بعينه انت كتعدل هادشي، وفي الاخر كيكتب لك في ال commentaire: وما يمكنش انت كتعمل هادشي كامل، كتزلج وكتصباغ وكذا، كيفاش؟ واش عندك العقل الجنون ولا؟ يعني ماشي كيصلي على النبي، يعني كيقول لك بواحد الطريقة اللي هي زعما لا حول ولا قوة الا بالله. وشكون اللي كيطيحوك؟ خوتك المغاربه، يعني كتجبر جزائريا وهذا كيدعموك ويقولوا لك كلمة مزيانه. المهم الخوت، مع تحياتي والله يسهل على الجميع.